طلعته والليل دجى من وفرته فاق الرسل فضلا وعلا واهدى السبل بدلالته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم بشريعته الله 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 أزكى النسب على الحسب كل العرب في خدمته الله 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 سعى الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الله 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 جبريل जिंदगी ये नहीं है किसी के लिए जिंदगी ये नहीं है किसी के लिए जिंदगी है नबी के लिए वल्ला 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 الله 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 نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته الله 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 فوسيلتنا هو سيدنا والعز لنا بإجابته الله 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 صلوات الله على أحمد خير الرسل وقرابته الله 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 الله
الله